السلام عليكم. نقدم لكم نفسي خديجة أباقي، مقاولة في الشركة ديال فوريفر انيماتريس. حاليا أنا موجودة في مدينة الدار البيضاء منذ تقريبا شهرين، بعد شهرين ونص بعد ما كان الحجر الصحي بقيت هنايا. دوزت رمضان هنا، خديت بعض البرودوي استعملتهم من الناس العائلة ديالي اللي في الدار البيضاء، عطاوني بعض الحوايج. وطبعا بحال كنقول لكم في رمضان. السلام عليكم. غندير لكم دابا واحد المنتوج اللي هو رائع رائع اللي كيصلح للشعر، يعني فيه الشامبوان ابري شامبوان. هادو واحد يعني كتكونوا واحد شي مواد رائعه اللي هي ويل ديال الجوجوبا ديال ماده الصدر الويفيرا. طريقه الاستعمال كنعملو الشامبوان كنعملو في الشارنا بعد ما كنغسلوه جوج المرات، الزكور كنغسلو جوج المرات، كنعملو جوج المرات الشامبوان، وكل مره كنحكوه مزيان، نحكو راسنا مزيان، كنخليه واحد شويه عاوتاني نشلو عاود نعملو مره ثانيه. من بعد كنعملو ابري شامبوان. ابري شامبوان كندهنو عاوتاني الشعر، كنحكو شعرنا مزيان، كنشلو مزيان مزيان بين ما كنخلصو فيهم. من بعد كنسعو الشعر، كنعملو هذا فرشت. هذا فرشت اللي هو رائع بزاف، فيه 17 عشبة هي رائعة، يعني مواد طبيعية. هاد فرشت يعني كيصلح بزاف الحوايج، ولكن المهم دابا غنشرح لكم على الشعر. كنعملوه في الفروة الشعر. يعني هاد الفرشت عنده هذا شكل، عنده كتعمل هكا، يعني كيخرج واحد يعني مفتوح هكا، وكدورو هكا يخرج عاوتاني. غير بغيتي تعملوها في شي بلاصه هكا، عارفه في البلاصه بالضبط. دابا تعمل شتت بحال دابا الوجه، كتفتح الدور هذا كتعمل بحال الوجه، والشعر كيعمل غير بواحد الطريقه كيخرج عادي. يعني كدورو من هذا لان فيه جوج استعمالات. هذا رائع، كتعملو فيه جلدة الشعر كامل، وكتخليه واحد قسمه ديال المكان حتى كيدخل مزيان في الجلده ديال الشعر. من بعد كنعملو هذا جيلي هذا اللي هو رائع من العصاره ديال الويفيرا. هذا المنتوج هو رائع بزاف، عنده بزاف استعمالات. كنعملوه في جلده الشعر، كنحاولوا نمشوا راس الجلده كامله، نفتحوا الشعر وندهنو مزيان. هذا البرودوي هذا كيصلح لشي بزاف الامراض الجلديه ديال الراس. يعني كاين الناس اللي تعالجوا بها، كتعمل ديك الرقشه رقيقه وتعالجوا بها. يعني هذه التجارب اللي انا حاضره فيها واللي شفناها وعشناها. يعني المنتوج هذا رائع، وديال جلده الشعر ديال ديك الرقشه رقيقه. وكاين اللي كتكون عنده رقشه غليظه. وواحد السيده حتى هي جبرت على اللي كانت يعني طلباتو مني وعطيناه لها، وعالجت لها التونيه اللي هي انا كنت عطيتو لها. كنقول لها انا مهم اول مره هاد التجربه، والحمد لله الشعر بدا كيكبر لها. يعني واحد المنتوج اللي هو ما نكذبش عليك رائع بزاف بزاف بزاف. اليوم غادي نهضر لكم على نتكلم على واقي الشمس اللي هو جديد رائع رائع جدا. كريمه اللي هي كتخلي الجلده رطبه، يعني المكونات ديالها فيتامين او معروف مزيان بزاف للجلده، ومن زيت الخروع اللي هو رائع، و الويفيرا. يعني هذا واحد الواقي الشمس اللي هو رائع بزاف. يعني الاستعمال ديالو بلا ما كتعمل بزاف بحال اللي كنبقى كتعمل واحد شويه كدهن به وجهك، كتخلي الجلده رطبه، كتحتفظ عليها. هذا ما يخطرنيش، ما نقدرش نبقى بلا به. غنتكلم على هذا المنتوج اللي هو ممتاز برايت. منتوج في الحقيقه هائل. تكون من 35% من هلام الالوي، وفيه العكبر. منتوج اللي هو يعني خالي من الفليور، يعني الماده المسرطنه اللي كنخاف عليها الانسان بشي بلحه ولا شي حاجه، يعني ما فيهاش.
معجون الاسنان اللي كيداوي كيعالج اللثه والامراض البثور والامراض الفم كلها. يعني كاين الناس اللي داو لهم، كاين الناس اللي عندهم كانت رائحه في الفم ديالهم يعني دواها لهم، وكاين الناس اللي عندهم حتى كيكون ديك الدم اللي كيكون في الاسنان بعض المرات كيهبط حتى هو عالجها. يعني عندنا تجارب كبيره من هذا المنتوج هذا. في الحقيقه هذا ما كنتخلاش عليه، وفين ما مشيت دائما معايا. ما نقدرش حتى اذا جات شي ظروف مشيت وقعت لي بحال اللي وقع لي هاد المره ما كنتش عواله، يعني طلبت طلبيات اخرى لان ما نقدرش نبقى بلا برودوي ديال فوريفر. رائعه. نقدم لكم واحد لاكريم اللي هي رائعه، هذه ما كنحطهاش انا دائما معايا، موسترايزين رائعه جدا. يعني إضرة لابو فيها كولاجين، يعني احلى كريمه اللي هي زوينه بزاف. كنستعملها دائما في الصباح وفي العشيه في الليل يعني. وقبل ما نستعملها كنعمل هذا فرس هذا حتى هو ما كنتخلاش عليه، ما نقدرش نتخلى عليه. انا واقيلا لا برودوي كل فوريفر معايا، ما نقدرش نتخلى حتى على حاجه صراحه. بون كنعمل هذا هو الاولاني، بعد ما كنغسل وجهي بالصابونه كنعمل هذا فرس، ومن بعد كنعمل فوق منه هاد الكريم، نعملها في الصباح وفي العشيه. هذه رائعه. عندنا واحد البرودوي اللي هو هائل، هو هذا فوريفر فريدان اللي هو ممتاز بزاف من عصارة البرتقال. فيه طبعا كولاجين، كيخص خصيصا الغضاريف العظام، هشاشة العظام، كيصلح بزاف من ديك العضلات اللي كيكونوا موجودين في بين 70 دينو وشنو. وفيه حتى الفيفيرا، وكيتعامل مع هذا فوريفر موف. فوريفر موف هذا البرودوي هذا هو اللي حتى هو من طبيعي، يعني هذا الشيء كامل هما مكملات غذائيه عندنا، ماشي ادويه ولكن مكملات غذائيه. هذا فوريفر موف كيتصنع من فيه الكركم، وفيه ديك قشره البيض اللي حنا كنسيبوها، يعني القشره اللي كتكون ما بين البيض وهذه كتكون قشره هيفه من هذه كتصنع منها. يعني هذا حتى هو للعظام، يعني بجوج بهم كيصلحوا، يعني رائعين بزاف. هاد مع الاسف انا لانني الحجر الصحي اللي وقع يعني هذه نسيتها، ما جبتهاش معايا، جبت غير هذا، وانا طلبتها باش نجيني غدا ان شاء الله. هاد البيدونه هذه مع هاد فوريفر، لان وقع لي واحد مشكل في رجلي انا وطحت ووقعت لي واحد هذه، دونك غادي نستعمل هادو ان شاء الله. واخيرا غادي نهضر لكم على ديتوكس. خديته على اساس باش ناخذو لان مع الحجر الصحي اللي كاين في رمضان عداز، ماشي كنقول بان كناكل كليت بزاف، لا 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 لا، الحجر الصحي ما خلكش باش تخلف، ما يعني الحركه قليله وداكشي. انسان حسيت براسي ثقلت، خديت الديتوكس ومن بعد باش غنبداه، ولكن نقدم لكم رحمه رزقي. شفت سولتني على الديتوكس وشرحت لها طريقه الاستعمال وشرحت لها كيفاش. قالت لي واش يمكن لي ناخذو، قلت لها يمكن لك تاخذو. رحمه رزقي اللي عندها 14 سنه ياك، غادي تتكلم معكم وتقول لكم هي شنو عجبها فيه. انا شرحت لها وهي تقول لكم، هي بغات هي تقدم راسها وتقول لكم كيفاش تستعملوا. تفضلوا. السلام عليكم، سميتي رحمة رزقي. كنت بغيت نقول لكم لان واخا جو سوي جون سي با ان بروبليم، حيتاش tous les nutriments dont on a besoin كاينين في هادو وكاينين في هذا. pour commencer c'est comme un milkshake, c'est pour nous donner des nutriments et la force dont on a besoin, plus le taux de sucre dont notre corps a besoin. Donc du premier au deuxième jour, هذا on le prend pour la collation à 10h du matin et à 4h de l'après-midi. On le prend fait de la gourde qui nous permet justement, par exemple, que si je suis à l'école ou au travail, je puisse mettre la poudre ici. Donc l'aloe vera de Forever, on a 2 bidons.
pour donc tenir 9 jours avec. On le prend le matin pour le petit déjeuner, au déjeuner avec un petit verre d'eau pour que ce soit plus facile à avaler, et au dîner. Puis on a Forever Fever et Forever Active Pro B. Le Forever Fiber, on l'utilise pour les 2 premiers jours juste une seule fois pendant une journée pour le petit déjeuner, parce que c'est pas que c'est fort, mais c'est en fait ce qui nous donne justement en fait l'énergie de rester debout toute la journée sans manger. Et Forever Active Pro B qu'on prend éventuellement 2 fois par jour pendant les 2 premiers jours, au petit déjeuner et au dîner. بون انا دابا شتي هادشي هذا شرحت لك بعض الحوايج كيفاش غديرهم ووضحت لك وانتي بغيتي تستعملو معايا انا. وبما انني انا في الدار البيضاء دونك انا وياك غنعملوه بجوج بينا. نعم. وانتينا فرحانه به لان بغيتي تطيح ياك. نعم. صافي طيح 5 كيلو ان شاء الله نطيحو انا وياك. دونك التعليم كامله هنا موجوده. عرفتينا عندك الفرونسي غادي تجبر كلشي هنا جاتك سهله. نعم. دابا كيف جاك بالنسبه لهادشي اللي هنا مكتوب عجبك شنو جاك كيفاش؟ C'est très détaillé pour des personnes qui ne savent pas forcément quoi faire. C'est détaillé, par exemple, même pour le repas qu'on a le droit à partir du 3e jour. Ils nous disent exactement comment le faire cuire et exactement en fait quoi prendre. Parce que c'est calculé pour les calories et c'est pour faire attention pour qu'on puisse perdre du poids. حاجه اخرى خصنا باش نحطو الماء لان الماء تقريبا 8 الكيسان في الماء ياك. نعم. pour le programme. كيسان في النهار طارق. نعم. pour le programme. مستعده معايا انا وياك نشربوا الماء. نعم. نجيبو البيدونات نشربوا في الماء. داكا. وسبور. Alors pour le sport, نقدر نعملو سبور انا وياك نعملو نص ساعه. نعم. pour le sport dans le programme الحاجه الصحي يعني يمكن نعملو واحد البروغرام انا وياك تعاون. Après le petit déjeuner, on doit faire au moins minimum 30 minutes de marche tranquille. دونك انا وياك بالنسبه لكم ما عرف اما انا باش نخدم فوريفر